شو هالبرجر هي، شايفين هالمنظر هاد؟ هي بدها وحدة، الله يهنيها يا بي. كيفكم يا احلى عالم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير. رجعنا لكم بفيديو جديد من سلسلة تفريزات رمضانيه. بهذا الفيديو رح نشتغل همبرجر مع طريقه تفريزها يا بي، بحيث تضل معنا شهر وشهرين وثلاثة ما بيأثر. تابعونا لاخر الفيديو، خلينا نشوف طريقه تحضير اكلتنا لليوم. عندي هلا اول شيء هون كيلو من الكباب الناعم يلي هو عبارة عن فخاد ورده مطحونه بهالشكل هذا. هلا اول شغله بدي احط البهارات، بدي احط لهم رشه كاري ورشة فلفل أسود ورشة من البابريكا، رشة صغيرة من الزنجبيل، ورشة من الماجي، ورشة صغيرة من الهيل الناعم. وبدنا نختم بهاراتنا بمعلقة ملح كبيرة. هلا لكل كيلو كباب بدي احط له كاسة كعك من هي، شايفين شلون؟ كاسة كعك ناعم. هلا بدي احطها فوقهم، وعلى قدر هي الكاسة شايفين شلون نصها بدي اضيف مي. هلا انا ما حطيت بيض، انتم فيكم تضيفوا بيض، بس طالما انتم بدكم تفرزوها لمدة شهر او شهرين لازم ما تضيفوا البيض عليها، بحيث ما يكون البيض يعسقل بقلبها او ينضرب او يصير شيء لا سمح الله. وعلى التحريك دغري. وهلا بعد ما دعكناهم منيح بهالشكل هاد، هلا طبعا انتم اذا لقيتوا المزيج مريق فيكم تضيفوا عليه شوية كعك، ما بيأثر يعني، بحيث انه شو يمسك معكم. هلا بدي دعبلهم بحيث هيك، شايفين شلون طابات مدورة بحجم كبير، بحيث يطلع القرص بشكل يعني على الاول. هلا رح ندعبلهم ونكمل البقايا معكم. هلا بدي اجيب ورق نايلون، شايفين شلون بهالشكل هذا، وبدي احط الطابات يلي دعبلناهم، طابات البرجر يا ابي. طبعا في شيفات بتحطهم بالفريزر لمدة ساعة وساعتين بعد ما تكبسهم، نحن ما في داعي لا نحطهم ولا نكبسهم ولا شيء، نكبسهم يعني، بس ما في داعي نفرزهم. هلا بدي احط الطبقة الثانية فوقها، وهلا بدي اجيب المكبس ودقهم بهالشكل هذا، شايفين شلون؟ في حال ما انوجد مكبس فيكم تستخدموا الصحن. طبعا هدول دغري بعد ما نكبسهم دغري على القلي، لا راح نفرزهم ولا شيء. بس طبعا انتم مشان شهر رمضان اذا الله احيانا فيكم تحطوهم بالفريزر قد ما بدكم، شهر وشهرين ما بصير عليهم اي اشكال، طالما لانه نحن ما حطينا لهم بيض. بعد ما حميت المقلاية هلا بدي سقط الهمبرجر، بسم الله. بدي انزل بالثانية وانزل بالثالثة. وهلا لبين ما تستوي اول طبقة منهم، هلا بدي اجيب خبزة وحضرها. هلا بدنا نجيب خبز الهمبرجر المدور، شايفين شلون يا بي؟ okay يلا افتحي. هلا بدنا نحط لها كريم الثوم، بدي انزل عليهم بالبطاطا، وهلا بدي اقلب الهمبرجريات. يا سلام شو لك اعطيني مساكي والله مثل النار. ليش هيك؟ هي بدها وحدة، الله يهنيها يا ابي. هلا بدي اخذ انا جبنة تشيدر، شايفين شلون؟ بدي انزلها فوقهم، ها بدي احطها هيك عليهم. هلا بدي اغطيهم. وهلا بعد ما صاروا معي بهالشكل هذا بدي اخذها وحطها هيك. يا سلام لك ليش هيك؟ شو هالبرجر هاي؟ هي بدها وحدة، الله يهنيها يا بيع. شو هالبرجر هاي؟ شايفين هالمنظر هاد؟ هي بدها وحدة، الله يهنيها يا بيع. إذا حبيتونا من ال like لا تنسونا، نلتقي إن شاء الله فيديو جديد. سلام.